خاطر الجمعة اللي فاتت مشيت لصفاقس، خاطر قعدت انا مده ما مشيتش لصفاقس، و10 ايام ما تهزش الزبله في صفاقس. والله يا رفيق اقسم بالله وقت اللي تتعدى بكرهبتك، وقت اللي تتعدى بكرهبتك، و déjà انا نقول لك حاجه، هذه معلومة ثابته، اليوم اللي باش يهز الزبله يلزم يعطي الرشوة باش يهز الزبله، يلزم يعطي فلوس باش يهز الزبله. اليوم رئيس الدولة وقت اللي يحكي على الوضعية هذه، راهو نحكيو على صفاقس، راهو نحكيو على مدينة صفاقس اللي عندها مشكل كبير في ابسط حاجه، انه الزبله نتاعها تنجم تتهز كي الناس. راهو اليوم راهو فما ناس مش قاعدة تخدم في خدمتها. راهو اليوم سامحني، احنا وقت اللي نحكيو على الانتخابات البلدية مش كنا نستناو في انتخابات بلديه حره ونزيهه ونشوفوها شنو باش تعمل؟ شوف نعمل فما اضافه في اريانا، فما اضافه في صفاقس، فما اضافه في بن عروس، ما فماش اضافه. بعض الاستثناءات موجودة، لكن بصفة عامة ما فما حاجة.